السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذن راح نحلو تمارينات العلوم، علوم الطبيعة والحياة للسنة الثانية متوسط. نروح لصفحة 15 دي. ثانيا بالنسبة للمقطع الأول، إذن العلاقات القائمة بين العناصر الحية في الوسط الحي. إذا نروح مباشرة لصفحة 16 و 17 للنشاط الأول هذا. أحدد مختلف العلاقات بين العناصر الحية في الأوساط الحية. إذا في هذه الصفحة 16 هناك سندات موجودة 1 2 3 4 5 6 لسند ألف، تنوع العلاقات القائمة بين الكائنات الحية. إذا نروح مباشرة لتعليمات للبحث. إذا تعليمات للبحث في صفحة 17. أولا تعرف على أشكال العلاقات بين الكائنات الحية الممثلة في أسناد ألف، وسطر جدول على دفترك وفق النموذج الموالي، وضع كل مثال في خانته المناسبة. إذا هذا نموذج فيه العلاقة، هناك تكاثر، تنافس، حماية، دفاع، التغذية والتعاون. وفي الثاني عندنا المثال. إذا نروح هنا للسندات الموجودة هنا، عندنا 1 2 3 4 5 6. بعد قراءتهم نروح نملئ الجدول. أوكي، إذا نروح نملئ الجدول هذا. عندنا بالنسبة للعلاقات التكاثر نجدها في الصورة الثانية، مثال هو في الصورة الثانية هذه. ثم التنافس نجده في الصورة الرابعة هذه، هذا التنافس. أما بالنسبة للحماية نجدها في الصورة الثالثة والأولى. إذن هنا نجدها في الصورة هذه الأولى، طائر السمان وصغاره مع الكنغر، الصورة الثالثة. ثم التغذية، أين نجد التغذية؟ في الصورة الخامسة، والتعاون أيضا في الصورة الخامسة. وقبل ذلك الدفاع طبعا في الصورة السادسة. إذن ها هو الدفاع، بالنسبة هذا القطيع يشكل الدفاع، هذه صورة تشكل الدفاع. أما الصورة الخامسة فتشكل التغذية وكذلك التعاون. نروح الآن ثانيا في العلاقات الغذائية ثلاثة الموضحة في الأسناد با، يعني في الصفحة 17. حدد الكائنات المستفيدة في كل حالة. إذن في هذا السند با نحن نحدد الكائنات المستفيدة في كل حالة. إذن الإجابة تكون كالتالي. إذن هنا في العلاقات الغذائية الثلاث الموضحة بيصير في السندات أو في الأسناد كما مكتوب هنا با، المستفيد في كل حالة. عندنا أولا ملك الحزين، عندنا هنا أولا ملك الحزين في الافتراس. ثانيا الجعفير في التطفل. ثالثا الفطر، هنا الفطر والشجرة في حالة التعايش. اوكي، نروح الآن ثالثا. ميز في جميع العلاقات المتناولة في هذا النشاط تلك القائمة بين النوع الواحد والقائمة بين أنواع مختلفة. إذن العلاقات، إذن هنا العلاقات التي تتم بين النوع الواحد أي العلاقات الداخلية هي التكاثر كما شفنا هنا، الحماية والدفاع.
والعلاقات التي تتم بين أنواع مختلفة أي العلاقات الخارجية هي التنافس، التغذية يعني التعايش، وكذلك التعايش يعني التعاون ثالثا. أوكي، إذن هناك ثلاثة. إذن الأولى علاقات داخلية بين النوع الواحد، وهي أعيد قلنا التكاثر، الحماية والدفاع. والعلاقات التي تتم بين أنواع مختلفة وهي العلاقات الخارجية أعيد التنافس، التغذية، وكذلك التعاون أو التعايش. إذن هكذا نكون قد أنهينا النشاط الأول.